السلام عليكم خوتنا من حداده لحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا كالعادة والعوايد واش كاين جديد رانا نحطوا لكم. اليوم عندنا arrivage coffret خوتنا، الله يبارك ما شاء الله، دخلوا les modèles الله يبارك ما شاء الله، قوة قوة الله يبارك هايلة. عندنا تاع البوكي هذه يا خوتنا في المحفر هايلة، في الجديد هذه خوتنا، في الجديد الله يبارك ما شاء الله. خشين هذه حسين في الخشيشنا ماشي كيف كيف. شحال السعر تاع هذه حسين؟ شحال؟ 160 الف خوتنا، هذه 160 الف الله يبارك ما شاء الله. سلعه وسومه باذن الرحمن، سلعه وسومه باذن الرحمن. بارطاجيونا ال live ال maximum خوتنا، رانا متواجدين في بليده ولادي يعيش حي الجواجله، دخل marché نور خوتنا، toujours داخل marché نور الله يبارك ما شاء الله. قوة حسينه même السومه تاعها ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله خوتنا. وكما عودناكم اللي تبارطاجي ال live بزاف فيها هديه ما شاء الله في الفيسبوك، ورانا دايرين طنبوله واعرة في اليوتيوب خوتنا. ادخلوا اشتركوا في القناة، اسمك واسمك والولاية تاعك، اسمك والولاية تاعك ما شاء الله. نهار 20 جونفي باذن الله يكون السحب. مرحبا بكم خوتنا، حظ سعيد للجميع. دخلت هذه في جديد خوتنا الله يبارك ما شاء الله، هذه في جديد الله يبارك ما شاء الله تاع 220 حسين، 220 sans l'emballage كفاية، 220 sans l'emballage الله يبارك ما شاء الله. سلعه لوز خوتنا الله يبارك ما شاء الله. رانا متواجدين بليده ولادي يعيش حي جواجله داخل marché نور في جديد خوتنا، غير جديد وغير tendance في وزارة العرائس. مرحبا بكم. غدوه الجمعة خوتنا، جمعه مباركة على جميع المسلمين، رانا حالين مور صلاة الجمعة هكا حسين باذن الله. مرحبا بكم. قوة هذه ال bleu هذه حسين كاع جاية Versace à côté ولا هايلة الله يبارك، هايلة الله يبارك ما شاء الله، هايلة الله يبارك ما شاء الله. قوة قوة خوتنا، قوة الله يبارك، القوة تتكلم باذن الرحمن الله يبارك ما شاء الله. ديما top top، بارك الله فيكم خوتنا على الدعم كامل تقدموه لنا خوتنا. خوتنا روحوا لليوتيوب خوتنا، وزارة العرائس بالعربية اليوتيوب تاعها، اشتركوا سيبوا ال live تاع المسابقة، اسمك ولايتك ما شاء الله تبارك الرحمن، وانت راك شارك في الطنبوله واعرة الله يبارك. هذيك تاع الوريقه حسين، تاع الوريقه هذه خوتنا، شو الله يبارك ما شاء الله. هذا راهي معروف على كل حال خوتنا، 150 mille خوتنا، 150 150 150 الله يبارك. les couleurs تاعها عندك البوردو، عندك الهبوب، وعندك الشبوب، عندك ال noir ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن، بسم الله ما شاء الله. 150 mille 150 خوتنا، 4 ب 600 هكا حسين، 4 ب 600 الف. طلعوا لنا ال live خوتنا بارك الله فيكم، j'aime commentaire فضلا وليس امرا. عندنا الكرافطه هذه خطره حسينه، كاين كوفيرطه خوتنا les choix في الكوفيرطه خير كبير، خير كبير ما شاء الله. ستيبرمان وفانيك انا والزا Frozen، Frozen تاع الفريزي هذه، garçon وال fillette الحمد لله، garçon و fillette 220 mille في الخشيشين خوتنا. وين؟ ماشي مشكل كاع نروحو. jeté خوتنا راهي كاينه منها، كاين arrivage jeté الله يبارك، كاين arrivage jeté الله يبارك ما شاء الله. خوتنا راكو فايت 400 الله يبارك ما شاء الله. ال Apple في ال dégradé في الخشيش الله يبارك ما شاء الله تاع 220 حسين، 220 الف راهي خوتنا. les couleurs غير tendance خوتنا، عندك ال gris، ال rose، ال mauve، ال rouge brique كفاية منايا ما شاء الله. عندك الورده à côté ثانيك، كاين زوج ورطل وكاين ثلاثة ورطل، كاين زوج ورطل 220، ثلاثة ورطل 310 باذن الله. مريقله مريقله باذن الله. هذه اناناس، ايه الله يبارك. هذه خاوتنا في جديد، تحفر تاعها اناناس، صح حسينه؟ بالطبع الله يبارك ما شاء الله، بالطبع الله يبارك ما شاء الله. شحال درنا حسين؟ 220 الف خاوتنا. الالوان تاعها كاين الالوان خاوتنا، شو الله يبارك. كاين ال vert شابه هذه رويشه. اجبد لنا ال vert نشوفوها، شو الله يبارك ال vert تاعها شحال شابه خاوتنا. قوة قوة clair جاية حسين، هايلة هايلة الله يبارك. 220 mille خاوتنا، 220 الف، 220 الف. روحوا لل une place et demie خاوتنا في ال dégradé كيما عدناكم البارح. كانت كاينه اليوم، راه كاينه خير كبير ما شاء الله. ها 120 خاوتنا الله يبارك ما شاء الله. قوة قوة الله يبارك، بضاعة luxe خاوتنا، والاسعار imbattables، وباذن الله تكون في متناول الجميع. راكو 500 ما شاء الله، زيدوا طلعوا لنا ال live خاوتنا. نروحوا ال couvre-lit une place et demie 130 mille خاوتنا، 130 الف. Chaque jour نحلوا بالا خاوتنا، هذا تصيبوا les choix فيه ما شاء الله. ها double face la haute qualité بالمخدات فايا منايا ما شاء الله، هايلة هايلة الله يبارك. نروحوا لهذه حسين، هذه ما فيهاش المخايد حسين. لا مخايد. بلا مخايد صحيح. لا مخايد. housse خاوتنا، هذا housse 80 mille خاوتنا، housse وحده 80 mille. مرحبا بكم خاوتنا في الوزارة في les couleurs. واش عندك كاع les couleurs حسين؟ Beige وال rose خاوتنا، beige وال rose، beige و rose. ال plaid خاوتنا تاع 100 او كاين منه خاوتنا، ال plaid تاع 100,000 راهو disponible. هذه السلعة كاينه في الشراقه شوية، كاين فما دوك استناو ال live تاع الشراقه، استناو ال live تاع الشراقه وشوفوا كاع واش كاين فما. صح هذا المحل تاع بليده خاوتنا في الشراقه، استناو الشوره خاوتنا تاع 125، الشوره تاع 125 خاوتنا. للوان تاعها كاع disponible خاوتنا، للوان تاعها كاع disponible في البروكار، حاجة في الحنين. وعندنا في جديدة خاوتنا، وعندنا جديد الله يبارك ما شاء الله. قوة قوة الله يبارك، très bien fini خاوتنا، très bien fini. تجي على 70 على 190 م، فيها زوج مخايد صاير داير بال cordon خاوتنا الله يبارك، صاير داير بال cordon. شحال درنا حسين؟ 90,000، 90,000 خاوتنا. والالوان حسين؟ صحيت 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 صحيت، ال gris وال bordeaux كذلك. غير الهبوب خاوتنا الله يبارك ما شاء الله راهي ب 90,000. نروحوا لهذه حسين، 600. السربيته تاع الكوزينة خاوتنا، 6 حبات ب 100,000، 6 حبات ب 100,000 ما شاء الله، 6 ب 100. شو الله يبارك الكبرى تاعها، ال tissu تاعها في ال peau de chamois، حاجة la haute qualité خاوتنا راهي ب 100,000. Les housses une place et demie حسين، une place et demie une pièce، ماشي بالمخده، هذا بلا مخده خاوتنا راهو 40 mille خاوتنا. تاع 80 كاين رويشه، كاين حبات ما كاش بزاف رويشه، هذه ما كاش بزاف، كاش بزاف، في واحدة تاع 50 حبه. صحيت هذا بالمخايد deux places ب 80. صحيت. نروحوا للطرشونه حسين تاع الكوزينة، نعلموهم باللي راهي مازال disponible الله يبارك ما شاء الله. تاع 10 3 ب 10,000 خاوتنا راهي disponible، 3 ب 10,000 راهي disponible. عندك ال simple وعندك ال rayé، كاين ال rayé وكاين ال simple ما شاء الله. قول لي حسين ال rideau خاوتنا la nouvelle gamme الله يبارك ما شاء الله. شحال مفصل حسين؟ هذا فيه 82 في العرض خاوتنا. قاضي ماضي حسين، قاضي ماضي، la qualité ما شاء الله تبارك الرحمن في التول خاوتنا. شحال درنا له حسين؟ 180، 180 خاوتنا، 180,000 خاوتنا، 180,000، 2 متر 80 في العرض. هذا تاع 220 كذلك في 2 متر 80 خاوتنا، هذا في العرض الله يبارك ما شاء الله. شحال درنا له حسين؟ 220,000 خاوتنا، 220,000. و les motifs خاوتنا غير ال tendance الله يبارك ما شاء الله، غير. ال tendance ما شاء الله. 220. 220 mille خاوتنا، 220، 220، 220 mille خاوتنا. les panneaux كذلك disponibles، les panneaux خاوتنا كذلك disponibles، الله يبارك. N 40، N 40 راهم 180 خاوتنا، 180، 180، 180 الف. زيد كوزينه، راه كاين les modèles رويشه. الكوزينة. 70 وعندنا تاع 50. كوزينه عندنا تاع 70. صحيت. وعندنا تاع 50. هذا خاوتنا 50 الف، هذا 50 mille. 50 واجد، متر 40 على متر 40. قوة، الله يبارك ما شاء الله. N 40، N 40 على N 60 ولا N 50؟ N 50 على N 40. N 50 الطول على N 40 في العرض خاوتنا، راهو ب 50 mille، 50 mille. خاوتنا دخلتنا شورى، خاوتنا دخلتنا شورى معمرة، الله يبارك ما شاء الله، شورى معمرة، الله يبارك ما شاء الله. مازال جديد خاوتنا، زيدوا طلعوا لنا ال live، مازال جديد، زيدوا طلعوا لنا ال live، الله يبارك ما شاء الله. راهي ما عطيني غير carton، carton ولا كاين اربعة les modèles، كاش بزاف. عندنا jeté ايه تاع الطابلو حسين، دخلت في الطابلو خاوتنا، الله يبارك ما شاء الله، في البروكار، سلعه très bien finie، تجي على 40 خاوتنا، تلبس ال 40 خاوتنا، الله يبارك ما شاء الله. فوق ال canapé، حب يقول فوق ال canapé تجي، عندك مطرح تاع 40 تجي ما شاء الله. jeté زوج مخايد معمرين، الشورى تجي على 70 على متر و90 خاوتنا، très bien finie خاوتنا، الله يبارك، très bien finie، الله يبارك ما شاء الله. شحال درنا يا حسين؟ 380 خاوتنا، 380، ماشي 450 ولا 500، 380 الف خاوتنا، 380. les couleurs غير الهبوب خاوتنا، ماشي كيما تجو تخيروا في المحل خاوتنا، رانا في البليده، ولاد يعيش، حي جواجات، دخل ماشينو. بوردو، عندك ال gris وال rose وال beige او ال noir. دخلت واقيلا يا الحسين noir مكاش، ال marron choco مالك، marron choco. صحيت صحيت، خمسة les couleurs ما شاء الله. كاين deux motifs. ايه، هذا ال motif ولا هذا؟ صحيت، كاين هذا ال motif خاوتنا وكاين motif اللي طلعناه. صحيت، واش عندنا جديد حسين؟ كاين جديد، كاين رويشه. مازال كاين جديد خاوتنا، زيدوا طلعوا لنا ال live، بارك الله فيكم. j'aime، commentaire فضلا وليس امرا خاوتنا. les panneaux، deux panneaux قاضي في التلهوه، 1 متر 1 متر حسين، 1 متر 1 متر، 190 الف. قوه، الله يبارك ما شاء الله، قوه، الله يبارك ما شاء الله. deux panneaux ب 190 الف، هذا premier modèle خاوتنا. صحيت صحيت صحيت، قوه، الله يبارك، قوه، الله يبارك ما شاء الله. زيد، واش عندنا حسين؟ هذا deux panneaux هذا الاولى اللي خدمنا الخطة اللي فاتت. صحيت صحيت صحيت، هذا demandé و عليه يا الحسين، هذا عجبكم بزاف خاوتنا الخطرة اللي فاتت، راهو عاود دخل بقوه، الله يبارك، راهو عاود دخل بقوه، الله يبارك ما شاء الله. في واحد السبعة ضربات ولا ثمانية ضربات. واحدة، زوج، ثلاثه، اربعه، خمسه، سته. ستة ضربات خاوتنا، الله يبارك ما شاء الله. السعر تاعو كم حسين؟ 180 خاوتنا، 180 الف. الالوان راهم disponibles كذلك، الالوان تاعو حسين نجي لك فما احسن. ريح ريح ريح، عندك ال blanc هو الشباب فيهم ال blanc، ما يحشم ما والو حسين، يجي على اي صالون شو، الله يبارك ما شاء الله. blanc cassé، عندك ال gris ما شاء الله، ال gris قوة، الله يبارك، غير tendance خاوتنا في الوزارة، غير tendance، الله يبارك في الوزارة. blanc cassé وال blanc وال gris هكا حسين. ايه beige foncé. هذا ال 6، هذا جديد، شوف هذا. C 3. ايه هذا. C 3. خوتنا. ايه هذا. كاين توصيل فيما يخص التوصيل خوتنا، التوصيل 58 ولايه، la commande عبر الفيسبوك خوتنا، عبر. الفيسبوك. هذا demandيتو عليه بزاف كذلك خاوتنا. 3 pièces في ال 3D خاوتنا، 3 pièces في ال 3D، la haute qualité، très bien fini، هايل الله يبارك ما شاء الله. ورينا تشو les panneaux تاعو حسين، les panneaux تاعو 1 30 1 30 خاوتنا، في العريض، في العريض وفي الهبوب ما شاء الله. العالمية تتكلم، بارك الله فيكم خاوتنا. شو الله يبارك، قوة قوة الله يبارك. شحال درنا له هذا حسين؟ 750 الف هذا خاوتنا، deux panneaux مع ال voile خاوتنا في ال 3D. عندك البوردو، كاين ال rose وال gris وال cappuccino اللي طلع، أربعة les couleurs ما شاء الله. 750 3 pièces خاوتنا. عندنا ال quatrième modèle، خيار الناس. هذا خلاص هذا. بارك الله فيكم ناس الخير، بارك الله فيكم. ولا ارواح، بارك الله فيك. هذا يا خوتنا، هذا c'est du lin خوتنا في ال simple اللي حب حاجة simple ما شاء الله. شحال درنا له حسين هذا؟ هذاك 180 خوتنا، الاولى deux modèles 180. عندك ال blanc، عندك ال gris، وعندك الكابوتشينو، وعندك هذوما les quatre couleurs اللي شغل. شوف لا كاين ال rose هذاك واش كاين، وهذا عندنا هذا deux panneaux. Un seul panneau هذا حبه حبه فيها normalement 2 متر. عندنا هذايا في le lin رايح للنازلي خوتنا، هذا رايح للنازلي ما شاء الله. le lin فيه la qualité بزاف خوتنا. شحال درنا له حسين؟ هذا 120 mille، هذا 120 mille خوتنا. les couleurs تاعو عندك ال blanc، cappuccino، كذايا منايا ال gris ما شاء الله. قوة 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 الله يبارك. ال tapis خوتنا 2 mètres sur 1 mètre 50، une pièce راهي 180. 2 mètres sur 3 متر خوتنا راهي 320 mille. عندك 3 pièces خوتنا 1 mètre 50 sur 2 متر مع les sandeliers تاعها دير 230 خوتنا، 230 الف الله يبارك ما شاء الله. هذا واش عندنا حسين pour le moment؟ هذا واش كاين خوتنا. عندك الانترنت يا عماد؟ فما تليفون مشو عندك؟ جبت التليفون تاع احمد جيب. ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. مرحبا بكم خوتنا، غدوه الجمعة، جمعه مباركة. رانا فاتحين مور صلاة الجمعة خوتنا، رانا فاتحين مور صلاة الجمعة. ادخل تشوف لليوتيوب في وزارة العرائس نوريهم كيفاش خوتنا الطنبوله راهي على اليوتيوب الله يبارك ما شاء الله. دوك نوري لكم كاع كيفاه. هكا ادخل لليوتيوب، دير وزارة العرائس بالعربية، اكتب تشو وزارة، هاي الاولى، هاي الله يبارك ما شاء الله. دير abonner احمد ما شاء الله، الله يبارك. اطلع زيد اطلع زيد اطلع زيد اطلع. هاي المسابقة خوتنا، هذه هي المسابقة تاع الطنبوله الله يبارك ما شاء الله. ها هي دير هكا commenter اسمك ولايتك كفاية منايا le 20 باذن الرحمن، le 20 جونفي يكون السحب. حظ سعيد. نعم les cadeaux. ايه les cadeaux الله يبارك خوتنا. ادخلوا شوفوا ال live تفهموا بزاف صوالح. المهم هذا ال live خوتنا الله يبارك ما شاء الله. نحبكم في الله خوتنا في 58 ولاية، بارك الله فيكم على الدعم كامل تقدموه لنا، ربي يحفظكم والسلام عليكم ورحمة الله. ما شاء الله ربي يحفظكم، بارك الله فيكم، ربي يحفظكم خوتنا والسلام عليكم ورحمة الله.